Alors, غنمشيو دابا لبوتي 3. شنو هي l'utilité du seuil de rentabilité. Bien sûr, باش غادي نعرفوا شنو هو le chiffre d'affaires à partir duquel l'entreprise commence à réaliser des bénéfices nets. يعني بالنسبة لهاد l'entreprise هادي دارت ان سوي دو رونتابيليتي ولا كان لو سوي دو رونتابيليتي تاعها كان يعني في واحد لو مونطون ديال 450 ألف درهم. هي دارت بالتوتال ان شيفر دافير واحد لو شيفر دافير ديال 600 ألف بالتوتال، ولكن ماشي حتى وصلنا ل 600 ألف عاد ولينا رابحين. ولكن حنا كنا بدينا نربحو من اي فونت درناها اكثر من هذاك لو مومون ديال 450 ألف، اكثر من هذاك لو مونطون ديال 450 ألف، يعني 460 ألف 500 ألف، يعني قاعد لي فونت اللي درناهم اكثر من بعد ما وصلنا ل 450 ألف كانوا دي فونت يعني اللي فيهم دي بينيفيس نات. Alors, il y a l'utilité maintenant du seuil de rentabilité. La connaissance du seuil de rentabilité est importante pour les dirigeants de l'entreprise dans la mesure où il correspond au niveau minimal d'activité pour lequel l'exploitation devient rentable. D'autre part, le seuil de rentabilité sert à calculer un certain nombre d'indicateurs de gestion. Donc, d'abord le seuil de rentabilité, d'autres indicateurs. واللي غادي يكون الاول هو لا مارج دو سيكوريتي. لا مارج دو سيكوريتي شنو هو داك الهامش ديال الامان، يعني كنحسوا براسنا هنا في المأمن يعني من الخساره. وحنا قلنا عاد دابا شنو درنا، لونتربريز دارت 600 ألف، عاد دابا قلت لانه ماشي حتى وصلنا ل 600 ألف عاد كنا رابحين، يعني كنا غادي نتفاداو الخساره، ولكن الخساره تفاديناها ملي وصلنا لواحد لو شيفر دافير ديال 450 ألف. تما فين هربنا من الخساره 450 ألف. دونك صافي مزيان، غير وصلتي ل 450 ألف صافي، يعني ما غاديش تكون يعني ما غاديش تخاف من راسك باش انك غادي تخسر. ومزيان اي حاجه درناها اكثر من 450 ألف غادي تكون دي بينيفيس. اذا دابا باش نحسبوا لا مارج دو سيكوريتي هو الفرق ما بين لو شيفر دافير اي لو سوي دو رونتابيليتي، الفرق ما بين ديك 600 ألف اللي وصلنا ليها في التالي و 450 ألف اللي هي ديك لو سوي دو رونتابيليتي. اذا الفرق ما بيناتهم هو غادي يكون 150 ألف marge de sécurité 150 ألف. شنو هو لو كومونتير اللي غادي نقولوا؟ لو ميور كومونتير هنا في لا مارج دو سيكوريتي كنقولوا بانه لو شيفر دافير يعني واخا نقص ب 150 ألف ما غاديش نخافوا اننا نخسروا. لو شيفر دافير واخا نقص ب 150 ألف كاع، ولكن لونتربريز ما غاديش تخسر. Le chiffre d'affaires peut baisser de 150 000 dirhams sans que l'entreprise n'enregistre de perte. D'accord. L'indice de sécurité يعني هو هذا لو مونطون هذا حنا حسبناه، يعني قلنا لونتربريز تقدر ولا لو شيفر دافير، ما نقولوش هنا على لونتربريز وانما نقولوا لو شيفر دافير ديال لونتربريز واخا كنقص ب 150 ألف درهم، ولكن دابا غادي هاد 150 ألف غادي نرجعوها ان بورسونتاج. هذا هو لانديس دو سيكوريتي. مارج دو سيكوريتي مقسوم على لو شيفر دافير، غنرجعو على ان بورسونتاج بارابور او شيفر دافير. دونك شنو غادي نديرو؟ 150 ألف لا مارج دو سيكوريتي مقسوم على لو شيفر دافير 150 ألف مقسوم على 600 ألف فوا 100 تعطينا 25%. شنو هي ال 25%؟ راه لو شيفر دافير واخا نقص ب 25% راه ما غاديش كنا غنخسرو، ما كناش غادي نخسرو. Le chiffre d'affaires peut baisser de 25% sans enregistrer de perte. راه نفس لو كومونتير هذا وهذا نتاع لا مارج دو سيكوريتي والانديس دو سيكوريتي عندهم لو ميم كومونتير، ولكن غير هنا كنقولوا يعني بو بيسي بواحد لا فالور بواحد لو مونطون، هنا كنقولوا بو بيسي بواحد لو بورسونتاج. D'accord. Date de réalisation maintenant du seuil de rentabilité, où il y a le dernier paragraphe dans ce chapitre. Date de réalisation du seuil de rentabilité. إذا la date de réalisation نرجعوا يعني بحال غادي نفكروا دابا فين وصلنا هنا فين كنا في لو غراف نتاعنا. هنا درنا 450 ألف، دونك 600 ألف كما كتلاحظوا هاد لاكس هذا نتاع لي زابسيس، لاكس دي زابسيس راه عندي من 0 حتى ل 600 ألف، وانا هنا مقسمو على 4، يعني هنا العام كامل 600 ألف على فان دو ليكزيرسيس.
النص ديال ليكزيرسيس غادي يكون هو 300 ألف. وهنا هذا سي لو سومستر، لو دوزيام سومستر، يعني هنا من شهر 7 8 و9 و10 11 و12، يعني 6 شهور اللي كاينه ما بين 300 ألف و 600 ألف. وهنا في الوسط ما بين في الوسط ديال هاد 6 شهور هادي، يعني غادي تكون فين؟ في التالي ديال شهر في التالي ديال شهر 9، في التالي ديال شهر 9 تما فين درنا هاد لو سوي دو رونتابيليتي ديال 450 ألف. يعني هنا غادي تبقى لنا 3 شهور، هنا غادي تبقى لنا 10 و11 و12، 3 شهور اللي غادي تبقى لينا هنا. يعني هنا لو سوي دو رونتابيليتي غادي نقولوا سوا غادي نقولوا درناه او ديبي، وصلنا لهاد لو سوي دو رونتابيليتي في البدايه ديال شهر 10، ولا نقولوا وصلنا ليه بحال في البدايه ديال شهر 10 ولا في التالي ديال شهر 9. دونك دابا الا جينا نديرو واحد الطريقه ديال لو كالكول، في الطريقه نتاعنا ديال لو كالكول غادي نوصلوا غادي نلقاو بانه لو سوي دو رونتابيليتي ا ايتي رياليزي ابري اكسبيراسيون دو 9 موا، يعني من بعد ما داز 9 شهور، داز 9 شهور كامله، سيتادير لو 30 سبتمبر. هادشي اللي قلت عاد دابا. كيفاش لو كالكول نتاعو ساهل، لا دات دو رياليزاسيون ولا لو بوين ما. اذا كانت هنا طريقه ثلاثيه، انا ما كنتش داير، ما درتش لي فلاش في لو كور، نتوما غادي ديروهم ماشي مشكل. دونك هنا ما انا غادي نديرها دابا فورم. فوالا الا كانت 600 ألف، الا كان لو شيفر دافير ديال 600 ألف درناه في 12 موا، 450 ألف اللي هو لو سوي دو رونتابيليتي، شحال حتاج نتاع لي موا، شحال حتاج ديال الوقت باش نوصلوا ل 450 ألف؟ الا كانت 600 ألف حتاج تبينه ديال عام كامل ديال الوقت، 12 شهر باش وصلنا ل 600 ألف نتاع لي فونت. دونك العلاقه الثلاثيه شنو غادي كيفاش غادي تكون؟ 12 مضروبه في 450 مقسومه على 600 ألف، 12 مضروبه في 450 ألف مقسوم على 600 ألف، وغادي تعطينا يعني هنا لو بوين موا اللي هو غادي يكون اون موا، غادي يعطي لكم لو ريزولتا اون موا. بعض المرات كتخرج بالفاصله، هنا فاش درنا لو كالكول اكس كتساوي عطات لينا 9 اش 9 موا. لو ريزولتا اللي كيخرج هنا توجور واخا كان بالفاصله، بزاف نتاع الارقام بعد الفاصله كنقولوا كلشي اون موا اون موا، ولكن بعض المرات كيخصنا نحولوا دوك الارقام اللي بعد من الفاصله نحولوهم لدي جور، يعني بعض المرات كنقولوا 9 موا اي كيلكو جور. دونك فوالا هادشي اللي كاين في هاد لو شابيتر، وهذا ما كان في هاد لو بروغرام تاع لا كونطابيليتي بالنسبه لي دوزيام اني سيونس ايكونوميك. كنتمنى تكون يعني فهمتوا كل شيء، ماشي غير هذا، ماشي غير لو سوي دو رونتابيليتي، ولكن لاناليز كامله، لاناليز كونطابل وحتى لي طرافو دو فان ديكزيرسيس. الوغ ما نمشيش بعيد، مازال غادي نبقى غير هنا في لو سوي دو رونتابيليتي. غادي يبقى لنا دابا شنو؟ غادي يبقى لنا دي زابليكاسيون اي دي زيكزيرسيس، ولا انا غادي ديك لا بارتي تاع ابليكاسيون. الابليكاسيون كتكون في الدرس وهادي، ولكن انا ما غاديش ندير ابليكاسيون، غادي نصيفط لكم ديريكتومون دي زيكزيرسيس باش غادي تخدموهم وبهم باش غتشوفوا راسكم واش فاهمين ولا لا. اون توكا يعني كان عندكم شي مشكل ولا شي حاجه راه غادي تواصلوا معايا وصافي. يكون الخير ان شاء الله، وخليتكم على خير، والسلام عليكم.